هذه الفتاة من اليابان فكرت بطريقة مبتكرة وصممت فخا مميزا لا يؤذي الطيور. يتميز هذا الفخ بأن الطيور تستطيع الدخول إليه بسهولة، لكنها لا تستطيع الخروج منه، ولهذا السبب تحب الطيور أن تقع في هذا الفخ. وليس هذا فقط، فقد قام رجل آخر بصنع آلة تساعد الطيور على تناول طعامها بنفسها بكل سهولة. هذه الفتاة كان عليها الفوز بالتحدي لتحصل على غداء مجاني، حيث عليها المشي على المربعات البيضاء مع تخمين المسار الصحيح. اتبعت خطواتها بحذر شديد، منتظرة تحول المربع إلى اللون الأخضر، وعندما بقي لها خطوة واحدة للوصول إلى المربع الأخير اختارت طريقا أكثر صعوبة بشكل مفاجئ، لكنها تمكنت في النهاية من الوصول إلى المربع الأخير دون أي خطأ وفازت.